السلام عليكم جميعا، أهلا وسهلا فيكم في قناة فارما أند مور. فيديو اليوم بدنا نحكي عن السعال وأنواعه والعلاج المناسب له. قبل ما نبدأ لا تنسوا الاشتراك بالقناة والضغط على زر الجرس ليوصلكم كل فيديو جديد. هلأ خلينا نبدأ. السعال هو عبارة عن رد فعل طبيعي ينتج عن إثارة البلعوم أو الحنجرة أو القصبة الهوائية بمواد غريبة أو التهابات أو إفرازات مخاطية. أنواع أدوية السعال: أولا مضادات السعال أنتيتيوسيف، وهي مواد تقلل من ردة فعل الجسم أثناء السعال. ثانيا المقشعات إكسبكتورانت، وهي أدوية تساعد على ترخية البلغم والإفرازات المخاطية. ثالثا مضادات الهستامين، وهي أدوية تقلل من إفرازات الهستامين مما يقلل من الاحتقان والإفرازات التي تفرزها الرئتين. رابعا أدوية سعال من مصادر طبيعية بدل من الكيميائية. نبدأ بأول مجموعة وهي أدوية السعال الجاف Antitussive Drugs. التركيبة اللي هي بوتاميرات سيتريت، تركيبة مضادة للسعال الجاف الغير منتج للبلغم، آمنة لمرضى السكري ويمكن إعطائها للأطفال الرضع فوق عمر الشهرين على شكل نقط بالفم. أدوية تحتوي على أعشاب لعلاج السعال الجاف. نبدأ بكل نوع على حدة. سوثكس سيرب، شراب طبيعي للسعال يحتوي على مزيج من الخلاصات الطبيعية لأوراق أوكاليبتوس ونبات الزنجبيل. يستخدم أيضا لعلاج آلام الحلق وعلاج بحة الصوت. يحتوي أيضا على العسل والليمون والجليسرين، لهم تأثير مرطب ومسكن مما يساعد على تخفيف من جفاف الحلق. الزنجبيل كمضاد للالتهاب، كما يساعد على التعرق والتقليل من حرارة الجسم عند الإصابة بالإنفلونزا. ميليروزم سيرب، ميليرايز سيرب، بيحتوي نفس التركيبة اللي هي خلاصة الزعتر السائل. بيمتاز الزعتر بخصائصه المضادة للبكتيريا والفطريات والحد من التهيج ومضاد للأكسدة ويقلل من تقلصات العضلات الملساء مما يجعله فعال عند استخدامه في أدوية السعال. هذا الدواء يحتوي نسبة كحول 5%. يفضل عدم صرفها لمرضى الأمراض المزمنة مثل الضغط والقلب. برونكير سيرب، مستحضر طبيعي يحتوي على خلاصة الزعتر وإكليل الجبل التي تستعمل لالتهاب الحلق والسعال الديكي. عرق السوس يعمل كمهدئ للحنجرة، واليانسون لتهدئة السعال. بيكف سيرب، يحتوي مادة العكبر، وهي مادة حمضية لزجة تجمع نحلات العسل من براعم وعصارة الأشجار. يأتي شراب لعلاج الجهاز التنفسي الفيروسي والبكتيري والسعال المصاحب له. بروبولوسافت سيرب، يحتوي على العكبر لعلاج الجهاز التنفسي والسعال المصاحب له، والزعتر لتهدئة السعال، والعسل والمنثول لتلطيف الحلق، وخلاصة الكراز الغني بفيتامين سي لتعزيز جهاز المناعة. تاني مجموعة هي أدوية السعال المصاحب للبلغم. أول تركيبة هي أمبروكسول، تعمل التركيبة على إذابة الإفرازات، نتيجة لذلك يخرج البلغم السميك من الشعب الهوائية، ويعمل الدواء حينها على التقليل من نوبات السعال. برومهيكزين، يعمل على تخفيف لزوجة البلغم، وبذلك يصبح أكثر سهولة للتخلص منه عبر السعال. ينصح بالإكثار من شرب الماء لتقليل لزوجة البلغم. أدوية السعال حالة للبلغم. المقشعات: إرداستين، يعمل كمقشع للبلغم، مهدئ للسعال المصحوب للبلغم، ويحسن من وظائف الشعب الهوائية. جوايفينيسين هو طارد للبلغم، يستعمل لعلاج الحالات التي تشمل تواجد بلغم لزج مثل التهاب القصبات والربو. يقلل من لزوجة البلغم، وبذلك يسهل على آلية السعال التخلص منه. يجب الإكثار من شرب الماء للمساعدة على تقليل من لزوجة البلغم.
أدوية سعال من مصادر طبيعية. بيلارغونيوم إكستراكت هو مستحضر عشبي من نباتات مزهرة تنمو في جنوب أفريقيا. تستخدم جذور هذه النباتات في تحضير المستحضرات الصيدلانية. تستخدم في علاج التهاب الجهاز التنفسي، حيث يعمل على قتل البكتيريا المسببة للالتهاب، كما يعزز الاستجابة المناعية لمكافحة العدوى. يستخدم في علاج التهابات الجهاز التنفسي العلوي ونزلات البرد. خلاصة أوراق اللبلاب الجافة. مستحضر طبيعي يعتبر مذيب للبلغم، كما يساعد على طرده ويهدئ السعال التشنجي المرهق، فيقوم بتصفية المسالك التنفسية. برونشيكوم سيرب برونش سيرب مستخلص طبيعي من جذور زهرة الربيع وخلاصة الزعتر السائل. يستخدم لعلاج الأمراض التنفسية، حيث يعمل كموسع قصبات ومقشع ومذيب للبلغم. دايلاموك سيرب يتكون من أوراق اللبلاب وجذور عرق السوس وخلاصة الزعتر. يمتاز بقدرته على الحد من أعراض البرد والسعال وعلاج التهاب القصبات الهوائية، حيث يساعد على إذابة البلغم وسهولة خروجه من خلال السعال، كما يساعد على توسيع القصبات الهوائية وسهولة التنفس. زيل سيرب يتكون من الريحان والنعناع وعرق السوس والزنجبيل وأعشاب أخرى مثل فاسيكا وكانتاري وإكزاثيو ونافاسار، كلها مجتمعة تساعد في جميع أمراض الجهاز التنفسي مثل السعال بكافة أنواعه. يسهل التنفس للذين يعانون من ضيق التنفس خصوصا في موسم الربيع. جوافة سيرب يحتوي على خلاصة أوراق الجوافة، تعمل كمضاد للسعال وفعاليتها على إذابة البلغم، كما أن لها تأثير كمضاد للميكروبات وقاتل البكتيريا. وتحتوي أيضا خلاصة أزهار التلو، تعمل كملطف للسعال وتخفيف الإجهاد المصاحب للسعال. ثايفي سيرب إكزايم سيرب لبلاب ثائم سيرب يحتوي على خلاصة أوراق اللبلاب الجافة وخلاصة الزعتر السائل. يعتبر مميع للبلغم ويساعد على طرده ويهدئ السعال التشنجي، فيقوم بتصفية المسالك التنفسية. آخر مجموعة بدنا نحكي عنها مضادات الهستامين. تعمل مضادات الهستامين على تقليل مستويات إفراز الهستامين، وبالتالي تخفف من أعراض الاحتقان والسعال في المجاري التنفسية. تكلمنا في فيديو سابق عن مضادات الهستامين، رح لكم رابط الفيديو تحت في صندوق الوصف. وهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسوا تدعموا القناة بالضغط على زر سبسكرايب والضغط على زر الجرس ليوصلكم كل شي جديد. بنشوفكم فيديو جديد، مع السلامة.